والله العظيم آمن بالله إنه ارتاحوا من النزوح ومن الشيخ ومن الهم. إيش بدهم من الحياة؟ والله مضرة الحياة حياشة. والله اللي بيموت مرتاح. آمن بالله اللي بيموت مرتاح. حسبنا الله ونعم الوكيل على حكامنا العرب وملوكنا العرب. حسبنا الله ونعم الوكيل حكامنا هذول اللي عايشين عليهم. والله ما احنا مسامحينهم ليوم الموقف العظيم. والله ما احنا مسامحين ولا عربي نقول عن حاله مسلم. والله ما احنا مسامحينهم بس. والله العظيم آمن بالله انهم ارتاحوا من النزوح ومن الشيخ ومن الهم. ايش بدهم من الحياة؟ والله مضر الحياة حياشة. والله اللي بيموت مرتاح. آمن بالله اللي بيموت مرتاح. حسبنا الله ونعم الوكيل على حكامنا العرب وملوكنا العرب. حسبنا الله ونعم الوكيل حكامنا هذول اللي عايشين عليهم. والله ما احنا مسامحينهم ليوم الموقف العظيم. والله ما احنا مسامحين ولا عربي نقول عن حاله مسلم. والله ما احنا مسامحينهم وبس.